مساء الخير والعافية ورمضان كريم علينا وعليكم يا رب، يتقبل صيامكم وصالح أعمالكم. أطيب وأسهل تتبيلة للدجاج الشوي أو الحمس: تمر هند ملعقة كبيرة، دبس الرمان ملعقة كبيرة، وكاتشب ملعقة كبيرة، ونهرس لهم فصين ثوم كبار، ونخلي لهم تتبيلة من البهارات: كاري دجاج وقرنفل مطحون وكمون ونومي بصرة وملح، ونضيف لهم نص كوب من خل أبيض. كل هاي نخبطهم سوا ونجيب الدجاجة. أنا غاسلتها بخل أصفر، يعني بس غسلتها وخرت الزفرة من عندها وخليتها بهاي التتبيلة ربع ساعة أو نص ساعة، تطلع تخبل. أنا راح أحمسها بدون شوي، راح تطلع كأنما مشوية. راح أحمسها على الطباخ بدون دهن وبدون يعني ما أخليها بالفرن، وراح أشوفكم الطريقة. دوسوا لي متابعة ولايك حتى يوصلكم كل شي جديد، وراح انتظروني، راح أنزلكم طريقة الحمس مال الدجاجة.